خلينا نسمع المادة الجديدة. انا والله اول مرة بسمعها، انا سامع منها جزء بسيط، بس خلينا نسمعها مع بعض احبابي. القاع فرد ليلة كنت مشغول بالعبادة، وإذا سمعت صوتا مهيبا كذا تأملت، وإذا صوت الأسد، أسد جاي. مش موجودين. افترس، شفت هو الأسد اجى، جاء الأسد وقع. بعد ذلك صوت آخر، وإذا نمر قاعد. مرة واحدة فجأة صارت، لحظة شوي، سمع صوت أسد، بعد شوي سمع صوت نمر. نعم. ذئب، وحوش. هو الأسد اجى، جاء الأسد وقع. بعد ذلك صوت آخر. شنو؟ وإذا نمر، ذئب، وحوش أخرى، مو واحد ولا اثنين، جاءوا. بعد ذلك شفت حيوانات أخرى ضد هاي الحيوانات اللي هاي الحيوانات أعداء، غزال وأمثال ذلك، كلهم جاءوا ولا واحد يؤذي الآخر. أحاديث متعددة عندنا. إذا ظهر مهدي آل محمد، اللهم محمد وآل محمد، الوحوش لا تتعدى بعضها على البعض الآخر من كرامات ظهور ابو صالح سلام الله عليه، ان الوحوش ما تتعدى على بعض، والاسود مع بعض، والغزلان والسوالف كلها قاعدين متجمعين ودق دق سوالف وشاي. معلومة جديدة. معجزات. وهكذا البشر. اللهم صل على محمد. الوحوش لا تتعدى بعضها على البعض الآخر من معجزاته. وهكذا البشر، امرأة تخرج من العراق إلى الشام وحدها تسير ولا واحد يتعرض لها، وهكذا. على كل حال هذا نموذج صغير من ذلك الزمان. يقول وإذا الحيوانات صارت حلقة مرتبة، وإذا أشوف أسمع أصوات مو صوت عادي، كيفية الصوت كيفية نياحة مؤلمة للغابة، تراب تحثو على رأسها، بعضها تتمرغ في التراب، حالة نياحة، بكاء، مأتة. تأملت فيهم، نظرت فيهم، مأتة. شنو هذا الأمر الغريب؟ ما هذا الأمر الغريب؟ ذكرت، تذكر، هذا شهر المحرم، هذه ليلة بعد ذلك جاء الذئب إلى ليلى وقال لها أين جدتك؟ فأكل الذئب ليلى ثم ذهب إلى جدتها. هذا شهر المحرم. ذكرت، تذكر. تذكرت لأن ليلى نامت. هذا شهر المحرم. هذه ليلة عاشوراء، ولا يجوز أكل ليلى في هذه الليلة أبدا. ليلة عاشوراء. آكل جدة ليلى وخلي ليلى. هذول يبكون على الحسين. نياحتهم على أبي عبد الله الحسين. قلت فرد بشر لا يصير بيها، جعلت أنادي وحسين وحسين وحسين، أضرب على رأسي صدري، أتيت في وسطهم. والله العظيم مطالع من حلجة تلوع الكبد. والله شوف يا حسين، شوف والله طالع من حلجة أصلا مو لايقة عليه. قلت فرد بشر لا يصير بيها، اسمع، اسمع. جعلت أنادي وحسين وحسين وحسين. والله مو حلوة بحلجك، والله العظيم مو حلوة بحلجك، ما يعود تلوع الكبد. أضرب على رأسي صدري، أتيت في وسطهم معهم وإصابعهم هيجان تهيج عجيب. أتم على مولاي أبي عبد الله الحسين. صبح من صار شفت الحيوانات ذهب. ردينا الحيوانات. لا، لا. الحسين. صبح من صار شفت الحيوانات ذهب كل واحد إلى طريق يذهب. هاي أول سنة اللي كنت. سمعت الكحة؟ سمعت الكحة؟ التتن شاق الصدر شق، سمع كحته. هاي أول سنة طريقي يذهب. هاي أول سنة اللي كنت هنا. وإذا سن النكوتين يقول لك طشر على اللي قاعدين تحت المنبر، نثر نكوتين عليهم، عماهم بالنكوتين. القادمة كل سنة بني ليلة عاشوراء حيوانات بتلك الكيفية تأتي وتبكي على الحسين.